دي كمان الهونداي ار بي، كمان دي فيها مشاكل في الداخلي، هنفكهم ونبص عليهم وهفرجكوا عليهم ان شاء الله. دي كمان الار بي بعد ما خلصت، هونداي ار بي خارجي سليم مفيهوش اي مشاكل، الداخل هو اللي كان فيه مشاكل كتيرة، صلحناه وظبطناه تمام التمام. اي استفسار اي حاجة انا تحت امر الجميع. شاطر الهندسة الكباري.